لنفد البحر قبل
تحقيق. الله يفتح عليك. بارك الله في صوتك. اللهم وزنك. والشمس بارك الله في صوتك. الله يفتح عليك. الأستاذ الكبير جميل. حياك الله. بارك الله في صوتك.
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى والضحى والليل إذا سجى ودعك ربك وما قلى الله التحقيق ما شاء الله حياك الله. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى والضحى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر
وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. Message TV. This is your channel. This is your channel.